هو ده بجد حقيقي. انا شايفه قدامي لوحة فنية، كادر طبيعي. Welcome to Lebanon. كم مرة صرت زايرة لبنان يا مروة؟ 8. اليوم رح اخذك على 8 محلات ما شفتيهم بالثمان مرات. حياطة. أنا عشت هون من 83 ل 86، وهذا الجبل كان بيتي. سيدة القلعة شحتور. مشي فظيع. ايه رأيكم في الجنة دي؟ شلال فريا يلي بينزل من شبروح. مفيش أحلى من كده. شو بدي احكي، بدي احكي عنك يا لبنان. بك يا لبنان. دي تامن مرة ليا هنا في لبنان. أنا أكيد بحب لبنان جدا، بس دلوقتي يا لهوي أنا بقيت بعشق، مغرومة بلبنان. النهارده كان يوم مختلف، شفت لبنان بطريقة مختلفة.